السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الملك الحق المبين، الحمد لله رب العالمين، إله الأولين وإله الآخرين وخالق الخلق أجمعين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام الأفاضل، أسأل الله جل وعلا بأسمائه الحسنى وصفاته العليا أن يتقبل منا ومنكم جميعا هذه الفريضة، وأن يجعل لنا بها جميعا الأجر والمثوبة، وأن يجعلها لنا ولكم رفعة في الدرجات وإقالة للعثرات ومحوا للسيئات، إنه على ذلك قدير وبالإجابة جدير وهو حسبنا ونعم الوكيل. أيها الأحبة في الله، هنيئا لكم أن أتممتم هذه الصلاة، وهنيئا لكم قبلها أن وفقتم لشهود هذه الصلاة، ذلك توفيق الله جل وعلا، والله جل وعلا لا يوفق لطاعته إلا من يحب. وكما ذكر الشيخ محمد حفظه الله وإياكم أجمعين أن هذا اللقاء هو بعنوان التحذير من التهاون في الصلاة أو ترك الصلاة. لا يخفى عليكم أيها الأحبة أهمية الصلاة. الله جل وعلا قد جعلها الركن الثاني من أركان الإسلام، فجعلها قبل الزكاة وقبل الصوم وقبل حج بيته الحرام. جاء في الحديث المتفق على صحته أن النبي صلى الله عليه وسلم حينما بعث معاذا إلى اليمن قال: إنك تأتي قوما أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، أي إلى التوحيد، يوحد الله جل وعلا. قال: فإنهم أطاعوك فأخبرهم أن الله افترض عليهم، وهنا الشاهد أيها الأحبة، افترض عليهم. الفرض في الشرع هو الكتابة والإلزام والوجوب. وقال أهل الأصول أن الفرض أعلى وأشد من الوجوب، لذلك فالصلاة من أشد أركان الإسلام أهمية. لذلك قال: فإنهم أطاعوك لذلك فأخبرهم، وفي رواية فأعلمهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات في اليوم والليل. الحديث. والله جل وعلا قد امتدح المحافظين على الصلاة، قال الله تعالى: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. وإقامة الصلاة كما ذكر الشيخ عبد الرحمن السعدي حفظه ورحمه الله وأموات المسلمين، قال: إقامة الصلاة تكون بإقامتها بأركانها وواجباتها، وقبل ذلك بالاهتمام بشروطها. فالصلاة شأنها أيها الأحبة عظيم، شأنها كبير. النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يمنعه عن الصلاة مانع، بل الله جل وعلا أمر بالصلاة حتى في حالة الحرب، حتى في حالة الحرب قال: وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتكن طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم، فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. هذا في حال تلاحم السيوف. الصلاة ما فيها تهاون أيها الأحبة، بل حتى في حالة المرض صل قائما، فإن لم تستطع فقاعدا، فإن لم تستطع فمستلقيا، فإن لم تستطع فعلى جنب. توضأ بالماء، الأصل أن تتوضأ بالماء. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق، الآية. فإن لم تستطع أن تتوضأ بالماء تيمم بالتراب، فإن لم تستطع أن تتيمم بالتراب فتصلي كما أنت. البس الملابس، يا أيها الذين آمنوا خذوا زينتكم عند كل مسجد، فإن لم يكن لديك زينة فالعورة المغلظة، فإن لم يكن فإنك تصلي على الحال
الحالة التي أنت قلت عليها. الصلاة ما تسقط يا أخي، أبدا ما تسقط. ولم يوجد من يخالف من أهل الإسلام في وجوب الصلاة أبدا. فإذا الصلاة هي أهم ركن من أركان الإسلام بعد الشهادتين. ولذلك جاء في حديث معاذ رضي الله عنه عند البخاري قال كنت عند الإمام الترمذي رحمه الله قال كنت في سفر قريب من النبي صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله أخبرني بعمل يقربني من الجنة ويبعدني من النار. قال لقد سألت عن عظيم وإنه ليسير على من يسره الله عليه تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج بيت الله الحرام. ثم قال عليه الصلاة والسلام ألا أدلك على أبواب الخير؟ قال قلت بلى يا رسول الله. قال الصوم جنة وصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تلا النبي صلى الله عليه وسلم تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. ثم قال صلى الله عليه وسلم ألا أدلك على رأس الأمر وسلامه رأس الأمر وعموده وذروة سلامه؟ قال قلت بلى يا رسول الله. قال رأس الأمر الإسلام وعموده والصلاة وذروة سلامه الجهاد في سبيل الله. الحديث. إذا الشاهد يحب أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الصلاة في هذا الحديث في 3 مواضع. الموطن الأول ذكرها مع أركان الإسلام، والموطن الثاني ذكرها مع أبواب الخير، والموطن الثالث ذكرها وخصها بأنها عمود الأمر أي عمود الدين. فالصلاة عمود الدين ولا يتخيل بناء بلا عمود أبدا، لا يتخيل بناء بلا عمود. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم أول ما يحاسب عنه الإنسان والمرء يوم القيامة الصلاة، فإذا صلحت صلح سائر الأعمال وإذا فسدت فسد بقية الأعمال. فيا أحبتي في الله الصلاة أهميتها كبيرة، وليس هذا هو موطن الحديث، وإنما هذه هي مقدمة. أما موضوعنا لهذه الليلة فهو خطورة التهاون في أداء الصلاة. نسمع أيها الأحبة كثيرا ممن يشبه وممن ينشر الشائعات وممن يتقمص حفوات العلماء فيقول أن صلاة الجماعة ليست واجبة، وهذا ليس بصحيح يا أحبة، هذا ليس بصحيح البتة، بل الذي عليه الفتوى والذي تؤيده الأدلة من الكتاب والسنة أن صلاة الجماعة واجبة إذا أوجبها الله جل وعلا في ساحة الحرب عند تلاحم السيوف، فكيف في حالة السلم وعندما يكون الإنسان صحيحا معافى لا يمنعه عن الصلاة لا خوف ولا مرض. لذلك يا أحبة صلاة الجماعة عند جمهور العلماء أنها واجبة، والخلاف فيها خلاف شاذ لا يعتبر. ومن الأدلة على ذلك قول الله تعالى إن الذين آمنوا وعملوا الصلاة وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال الله تعالى في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة. وقال الله تعالى واركعوا مع الراكعين. وهذا من الأدلة التي استدل بها كثير من العلماء على وجوب صلاة الجماعة جماعة في المسجد. ومن الأدلة أيضا ما جاء عند البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، وتأملوا في الحديث، قال لقد هممت أن آمر بحطب فيحطب، ثم آمر رجلا فيؤذن بالناس، ثم آمر رجلا فيؤم الناس، ثم أخالف إلى أقوام لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم. فهذه رواية البخاري. وفي بعض الروايات لولا ما في البيوت من النساء وكبار السن. فيا أحبتي تأملوا، هل كان النبي صلى الله عليه وسلم ليحرق بيوتا بلا وجوب أمر أو بلا انتهاك محرم؟ ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعلها، ولكنه منعه من ذلك ما في البيوت من النساء والأطفال وكبار السن والمرضى. وقد جاء عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق، ولقد كان يؤتى بالرجل يهادى بين الرجلين حتى يقام في الصلاة. ومن الأدلة أيضا فعل عمر رضي الله عنه حينما طعنه
الخارجي أبو لؤلؤة المجوسي ماذا فعل؟ قال أصلى الناس في صلاة الفجر ما استطاع أن يكمل الصلاة، فأكمل الصحابة الصلاة وهو لم يكمل الصلاة. فعندما أفاق من غيبوبته قال أصلى الناس؟ قالوا نعم. فقال لا حق في الإسلام لمن ترك الصلاة. ثم يكبر ويغمى عليه ويكبر ويغمى عليه إلى أن أعانه الله رضي الله عنه وارضاه حتى أتم صلاته. قال كان همه أن يتم صلاة الفجر. ونحن يا أحبة ونحمد الله جل وعلا في أمن وفي أمان وفي اطمئنان وفي سعة رزق ورغد عيش، لا عندنا ما يشغلنا ولا عندنا ما يلهينا ولا عندنا ما يخيفنا، ومع ذلك نجد هناك أناسا يتأخرون عن الصلوات في مساجد في بيوت الله جل وعلا. يتأمل أحدنا أيها الأحبة إذا كان في المسجد هو ضيف من؟ ضيف لله تبارك وتعالى، وأن المساجد لله فلا تدعو مع الله إله. فإذا يا أحبتي في الله أنت في المسجد ضيف لله تبارك وتعالى، والله جل وعلا لا يسيء ضيافة من استضافه ولا يخيب دعاء من دعاه ولا يخيب رجاء من رجاه، ولا سيما إذا كان في المسجد. فالصلاة لا يجوز التهاون فيها أبدا، لا يجوز التهاون في الصلاة بأي حال من الأحوال، سواء استطعت بل تعلمون وتعرفون حديث عبد الله بن مكتوم رضي الله عنه أنه قال النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله ليس لي قائد يقودني وأنا رجل أعمى تجد لي رخصة؟ فقال صلى الله عليه وسلم نعم في بداية الأمر. ثم ظل الرجل فناداه النبي صلى الله عليه وسلم قال أتسمع النداء؟ قال نعم. قال فإذا يا أحبة مناط الحكم على سماع النداء، مناط الحكم على سماع النداء، من سمع النداء وجب عليه أن يجيب، وليس له عذر إلا من خوف أو مرض، ومع ذلك فلا عذر له. بل تجد بعض الشباب هداهم الله بل أحيانا حتى من كبار السن من يوقت المنبه على وقت الدوام ولا يوقت المنبه عن صلاة الفجر. وقد أفتت اللجنة الدائمة برئاسة الشيخ عبد العزيز بن باز عليه رحمة الله بأن من فعل هذا الفعل أنه كافر، وأن عليه أن يتوب إلى الله جل وعلا من هذا العمل، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر ولا حق في الإسلام لمن. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.